واحد يفتح باب ويدخل ورا واحد تاني. متأكد انك تلعب اللعبة؟ اللي قاعد تشوفه ناظر وين؟ على بوابة وراها شجر وقاعد يوطي ويطلع. okay هذا انا جد. هذا انت في ايه انا المكان فعلت الصح. ال game type اللي هو friendly only واشياء زي كذا حركات. انت خلص ال tutorial اول بعدين. قولي متحمس ها. مرة. A whim of circumstance. At any ايش في time, في ال line menu؟ the smallest يا رجال خلينا. اي هذا اللي تسوي منه invite بس ما نقدر نستعمله. يلا يلا. Harran, an entire city wiped from the map. Those left behind there did not stand a chance. يا عم انا بعد ما افشخ خلية النحل اقوم افقع احس. Greatest minds ايه حتى انا. and found a اسمع vaccine ما against the الله Harran حط virus. Finally, باقي واحد. mankind had prevailed against the disease. هذه ورود الثانية. But people always want more. اعلق على الجير يمين يعلق. إيه، ترى باقي فيه عسل تحصل لقط امه. Despite a أخذت promise to مثاني. shutter its labs, the الكمامين موجود GRE فوق ثلاثة continued أربعة. its research in secrecy for military purposes. اتوقع هذه It بيخلينا didn't take long for a variant of THV to escape into the world once more. The fall happened more rapidly than anyone could have predicted. ما زالوا مستمرين. The few who survived now live in small انا enclaves, صار لي نص ساعة ادور من هنا the only الطريق means of هنا. contact between distant human settlements. ايش يبغى ايش يبغى غير Are lone الهني؟ ايش يبغى ناخذ؟ individuals, brave يبغى ورود or علق على desperate الجير enough يمين. to travel on their own okay. across dangerous wastelands. ايش اسمها؟ احد بالله يقراها لي؟ Pilgrims. كمامين. Somewhere on the map, one city is still دوار standing. الشمس اتوقع. لا والله مو دوار الشمس. لا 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 مرة ما يدور الشمس. A city isolated يا اخي from نفس the outside شكلها نفس world. شكلها هي sunflower أيوة. بالانجليزي بس نفس شكلها. كم؟ ايه صح صح A city 60 with دولار. special rules. Now, it's the last هذه bastion خلاص of حصلتها humanity. كلها كلها جنب بعض اصلا. A chance for us to learn from history. And for once, الله بالي ارفع Make the right choices. اقسم بالله ترى. اكثر من because every اقدر choice you اعرف make الالعاب here اللي اشتريتها كم shapes the كم السعر future. اللي اشتريتها فيه؟ في طريقة ولا؟ في طريقة ايه في طريقة في طريقة. الايميل ابحث لا، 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 عن ابحث عنها طريق من جوجل. وين اشتريته؟ لا لا بلاي في- ستيشن في بلاي ستيشن موقع خش بلاي ستيشن بعدين تخش ال account. يا ابوي مشوار يا عيال مشوار ابحث لا، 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 بجوجل على كم طول اللعبة تجيك. وخلاص. يا غبي لا لا مجموع مو يمكن. يبغى مجموع كامل. Okay. لا لا ابغى اشوف لعبة لعبة. أيوة، تجيك ابحث عن تجيك كل كاملة لعبة. مرة تجيك كاملة مرة ال bill كلها تجيك. في ال PlayStation Store يعني؟ لا في لا روح خش موقع لا، بلاي account. ستيشن. ستيشن صار في ال account. موقع بلاي ستيشن ولا هنا كمان اتوقع بنفس في السوني في السوني في السوني اي يمديك اي بنفس البلاي تسويها. ستيشن في ال account yep. اصبر تروح في ال purchase. ال account بعدين اظن تروح ختمنا اللعبة وباقي مصطفى يشرح. ايوه تلاقي purchase history. دقيقة ندور له له. ايوه منك له طاق يعني. يا عيال لو اطب من فوق على البحر يصير لي شيء. لا تغطس. يا اخي ذا سامد يا اخي افتح الباب الله يلعن مكتبتك يا شيخ. والله يا عيال هذا اروح ادور شيء دخله للباب ولا استناه يفتح الباب ولا ايش وضعه؟ سام وسام ترى جالسين ابن نبث. الكلب. Okay معليش. اول زومبي يذبح العيال sorry لعيونكم لعيونكم. sorry sorry Twitchers. والله انا حطيت streamer mode يا عيال ها. لا يا عبدو لا يا أعطيه mute اسمع صوته من مايك واحد. مين يتابعك انت؟ مين يتابعك؟ ما حد يحبك تخيل. دقيقة. شوف مين يحبك ما حد. يا عيال اتعلق ولا ايش الوضع قولوا. يلعن سيف house، خليني. وصلت المبنى انت يا لحظة شوي. رحمن؟ انا رحت المبنى اللي بعدك. طيب هذا استناه يفتح الباب ولا اروح انا افتح الباب بنفسي ولا ايش؟ لا لا يقول لك دور مكان تدخل فيه البيت. اوه عسل وهذا يعطيك هذا كفو كفو. طب من فين حطلع اتعلق ولا ايش؟ هذا متعة اللعبة، دور يا كلب. وش قاعد اعلمك شو تسوي. والله ما شاء الله تبارك الله. اصبر اصبر، حط صوت خوينا مرة عالي، خليني اضبطه. انوار. ولا لا. ذا بلع عن شكله ذا. لا لا، حقيقة والله صوتكم ما شاء الله انت وياه مرة عالي. خوي لا جديد، ادري ان صوته. يا حبيبي لي سنة دحين وشيء وصوتي زي ما هو. استنى استنى. انا استنى. والله صوتي عالي. عالي يا خوي، صوتي عالي انا. لا لا لا، دحين مضبوط، انا ضبطته من عندي خلاص ما يحتاج، بس يا حبيبي هو ارفع سام اللي صوت مو اللعبة تغير. وكل زق، انا من امس وانا زي كذا صوتي. حبيبي انت صوتك سنة عالي، انا وصوتي. بسمع العيال يوم تتكلم انت ما شاء الله تغطي عليهم كلهم. يا رجال ما في الا جوهي الزق ذا اللي صوت امه في الغرفة الثانية وبطل المايك وحالته حاله، عشان كذا تبي تسمع. ما في الا هو اللي صوته مرة اوه واطي. حتى انوار حكيم صوتهم كلها منخفضة. والله احكي أنا عندي جوهي. صوتهم كلهم عالية، كلهم صوتهم عالي. نارا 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 نارا. الا صوتك جوهي عالي. متكلم كذا يعني. دقيقة دقيقة، خليني اعد. سويت انا. بس اصبر اصبر اصبر، وين الجوهي؟ هذا الجوهي صوته كذا، ارفع امه شوي. هنا كذا، ايوه. يا اللي قد دخان. اي. ايه كفو. انوار انوار كمان. قول لي جوهي ايش بدك؟ صوتك ما شاء الله ممتاز. حكيم هذا أنت صوتك حبيبي جايبه قوي. شو اسمه. خلاص كذا امور طيبة. يا ابوي داخل بسجل في هذه عشان اخذ السيف. ضغط ضغط على الموقع ما يمديك. اي قال لي platform code، وش platform code هذا؟ الكود اللي تحت الباركود. لا لا لا، لا. كيف اجيبه مرة ثانية؟ ايوه. كيف اجيبه مرة ثانية؟ اما راح عليه خلاص. تتفرج راح عليه. cutscenes ولا تسوي skip يا تعبان. رحوم؟ لاني شايفك تسوي skip ات في كل الالعاب. لا لا، اتفرج اتفرج، ما عليك إيه. يلا تجي تلعب معي انت وانت القصة لا اسقطع. طيب خلنا بعدين. القصة زومبي يبون يفقعون، صلى الله وبارك. لا مرة مو كذا اهو. والله في قصة يا غبي. ايه. اسمع، انت اول جزء تلعب Dying Light صح؟ yep. okay، طب لا تسوي في امه اللي ما في شيء عشان ما افجر وجهك، في قصة. يا رجال وش القصة؟ وين عن عشان جاتك اللعبة ببلاش صح؟ يلا حيوان يا تعلق. فشخت ام البيت، انا ما خليت شيء. لا لا، اخذت كل الاغراض انا. بديت يا نور ولا لسه؟ بديت انا. ليش ما جاني اشعار طيب؟ ما ادري. يجيني قطرنج على الايميل حقي. يا الله يلعن ابوك يا يا ابن ال fancy. الكلب. لا يا نور. خرشوك ليش؟ لا يا اخي، اللاعب خكري ما ينقز. شت. اوه فوجع. يا رحوم مهدي الادم فاتح stream ترى. معليش معليش يا مشاهدين. معليش Twitchers. هذا اسمه احمد دق علي. اسمه أحمد. كانه معلق الموقع. الموقع معلق، معلق ايه. خلاص، من ما أول طبيعي ما يعني بدأنا. الكل الحين بدل اللعبة. خلاص طيب أ cancel تقدر يعني ترسل ولا لي كيف؟ الباركود؟ إيه، بس سوي حساب، أتوقع ما تقدر أدري، تسوي حساب أنت save وتسوي الصورة سهل. وحاول معاها بعدين. جرب تسوي سهلين ما أدري. والله بدها تسييفة صورة يا معلم. إيه، لا سو تسوي سو زي عطنا اياه بعدين، راحت اللعبة لا عليك. تخلص علينا. طيب خلاص صورت انا، ح cancel ها. بس على قولة مصطفى بيجيك سيف مصدي ما يقتل لك ذبانه. والله لا لكم ام الزومبي طيب. أوه، تيشيرت مقطع. في قارورة تحت. وين؟ اي والله صح عليك. new game. والله خلص ال tutorial. في العاب زي كذا جوهي، انا احب اتفرج ما احب العب، فادور اشوف عنك يعني، لا تشيل هم. حلو. شوف والله تحت عبد البيانو، الله. ارجع تحت البيانو. ايش احط؟ لا، تحت easy البيانو ايه. جوهي ايش حطيت، easy ولا normal ولا hard؟ لا normal normal normal. الكل يلعب على hard ترى، حط تحت hard. البيانو بس عشان اما hard بدك تتخبى. تروح لي. لا normal، وش hard؟ لا لا، normal normal normal. هو streamer انت ايش فيه؟ حتى لو streamer يا حبيبي بدي اتهنى باللعب، ما بدي اتبهدل باللعب والله من جد. اقعد اتمحط اتمحط اتمحط، بطفشوا اللي بيتفرجوا عليه، بيقولوا وش في ذا ما يعرف يلعب، مع السلامة. العب اعطيك donation. مع السلامة، bye bye. والله وللاسف بديت normal. سوى زيك يا رح. في كاب cigarettes يا ابوي، هذا اللاعب يدخن. انت ما شفت لسه يا حكيم ايش اللي بيصير بعدين؟ شفت ايش؟ ايوه. ايش بيصير بعدين؟ نشوف انا مريت من مكان يقول لا تصحي الزومبي، والله صحيتهم ولعنت والده والدين. أربعة مع بعض بس. yes. والله قاعد العب COD. والله نفس oh my goodness. شلق. يا عيال اذا ذبحت الزومبي علقوا عليه مربع تلويت. بس احنا هنواسيكم آه، بعمل نتفرج search، علينا صح؟ على تويتش. ايه لقيت زومبي معاه صورة جدة. I'm dumber. But mentally, you're still just as fast. Because a slow pilgrim Yeah, is a dead pilgrim. Yeah, I know, I know. Get up here. I want to show you something. انت كيف صحيتهم يا رحوم؟ دقيتهم يعني ولا ايش سويت؟ لا يقول لك لا تقرب من عندهم. كنت اشيك على بضاعة الزومبي وقام. قال لك كيف حالك ها؟ والله قام. كيف بدي اطلع له هذا؟ على السلم. أمانة الله أحلف. أوه. يا حبيبي ندور في البيت ذا عشان ندور. اوه في درجه مصديه هنا، كيف وضعها؟ القط ابوها. الله ابغى ابلع بس شويه زيت كذا وشد ام الجزير وشد حالك. قول يا مدير. هذا اللي استرق حق اللعبة. هذا الخال ذاك وش جاب امك بالدراجه. استغفر الله يا اخي، معليش يا عيال. محمد. Shit, man. You're still strong. يا اخي ايش المكان ذا اللي كل امه صور؟ اوف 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 ايش قبل ما يتحول الزومبي جابوا صورهم، يلا حطوا. كيف بدي اركض عليه؟ أوه. ام الحالة. انا رفيع اشبه لك. يا دب. انا متكي على الكنبه يقول اوه sorry bye. كيف بدي اطلع له هذا هلا؟ من فوق. اي تيت واحد قصدك؟ عند رجلين رجلين. اللي قاعد يفتح الباب؟ شوف بتحكي تجرب معي؟ الحركة ايه. لا عند شو اسمه هذا اول واحد اللي عند الصخرة. اللي يجمع اغراض، خليك ضاغط ال R 3 ويطلع لك. مين اللي عند الصخرة؟ جمع عسل وتجمع زي الوردة ورود كذا تحطها ايه فوق كذا. طب عند رجله. خليك معلق R 3 يطلع لك هي فعلا. جوه كذا كان زي The Last of Us. والله في تنقيز الموسيقى Tomb Raider صح. في اللعبة. موسيقى والاجواء كذا عرفت؟ يا اخي اكره الكلام الكثير، يجيك النوم. ايش هي يا حكيم؟ في افلام كثير طيبة. هذا وش؟ افلام زي افلام. Thanks. إيه، حلو. It's good to see you, يا عيال Spike. اللعبة فيها خيارات. ايوه Far ايوه. too long. But don't get all mushy on بس me انا now. منتظره Come. ينزل. I want to show you high something. jump. كله في skills. You'll see. إيه. ما شفت. It's incredible. توني فتحت What's اول incredible? skill انا. Most pilgrims don't last 2, 3 years on the ماني road. متحمس How you've been لها kicking around for واللاعب يصير يطير. And you're still alive. والله عندك مجانا So are كمان. you. عنده مجانا، عندي But I'm كل fucking الاجزاء بس يا اخي Uncharted؟ ما في وقت؟ Yeah, right. قول لي. ما في وقت. Seriously, I wish I had as much energy as you. كيف اغير Got السلاح؟ a new lead on Jane? جربت ال demo I حقه. traveled اسمع انت cold بس through انت بس Paris. جري يا رحوم Which خليك route you ضاغط take? مثلث. Through Baines or اصلا اللي يجري ايش That اصلا؟ Baines, what a Leaving the shithole. mission Some area. five rickety Come huts back. left and a ترى اسمع ramshackle اسمع fence. انا عارف ايش بتقول. Nobody بتقول there هذا heard الجري of her. ترى المهارات تسرعك. ايه انا اتوقع انت اصلا لما تمشي في الجير لحاله يعتبر Can't let an جري. opportunity like this go to waste. يعني ما في زر تضغطه يجري. اي والله Look صادق صح around. صح. If we're lucky, ما في there's زر chamomile تضغطه، هو growing here يجري too. من نفسه. طيب انا قاعد افر ام ال Guardian ما في شيء. Guardian خليته Guardian مره واحده، قلبتها Destiny انت. والله هي Guardian. Guardian. انت في البيت اللي كان ماسك الباب الخال بعد الفقره ذي. بس هو لا شوف، في شو اسمه، في زي المكان على اليمين تروح له وتنقز من ورا. هذا okay، اللي اطلع فوق قصدك صح؟ ايوه من هنا هذا تكمل. المكيف مصدي هنا. حلو حلو. ايوه خلينا قاعد اتفرج. كل شيء مصدي عندك. بس انتهى. سوي jump You know attack what على اساس. chamomile looks like, right? الزومبي اذبح ولا اسحب على امه؟ والله اذبح اذبح، يعطيك loot. ما تبي صورة الجد؟ وين راح الاول؟ Okay. نزلت تحت. Okay. يبان دي تفك ولا؟ ارقى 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 ارقى، انقز يا هطف. خرشتني عمي ما معاهم شيء ذا، طفرين. طيب قاعد تجمع علب على لا ايش؟ ارقى. والله البيت اللي عنده منه مليان اغراض. Yep لقيت وش ذا؟ Gangrene. You've gotten a bit Gangrene. dull since the last time we saw each other, huh? Back to work. معليش على accent يا عيال، ادري ما حد راح سالفة يفهم غصب بس. يعني؟ كله يمشي كله يمشي يا man. Gangrene ها؟ ايه اسمه gangrene gangrene. January. يلا راح. والله scraps حلو. سطح ابوه. Scraps اكثر شيء حنحتاجه اصلا في اللعبه اتوقع. فهمتي؟ سوي اسلحه. Dull since the last time we saw each other, huh? ضربه طيرت مع Back to الشباك. work. انتم ما شاء الله عديتونا، لسه فحط هنا. انا توني معدل ال garden. اتوقع انت متعديني. لا صح، انت شيء قاعد تقول مكيف. هذه حصلت الورقه. هو اهم شيء يا عيال ضغطوا ال gear، احرقوا امه، شوفوا اخذوا كل الاغراض، كل الاغراض في اخذوها. شيء جوا والله، بس كيف اخش؟ لا شوف من فوق. اي هذا شغل تنقيز. طيب الفتحه دخلت منها يا عيال، وين مكانها بالضبط عشان اخش الغرفه؟ أي هذه فتحة. متعة اللعبة، أي غرفة. دور. من جد دور. اوه من مساعدة. جد هذه متعة طيب اللعبة عطنا من جد. عطنا التفاصيل يعني. الغرفة اللي في ال garden وين هي؟ انا كيف اخشها؟ ما خلي في الشمس فوق على هي. يسارك. لا هي جو تحت، هي يمين كذا، بس نطلع لها من جهة. You remember that old herbalist we helped escort to her الشمس village? على البيانو خله يسارك. يمينك. Oh yeah, the one that had that saying. ايوه Remember, chamomile and honey are gifts that keep في giving. يمين. Combine them and يطلعك على المسبح. you just might go on living. روح اطلع، طب على حق الدي جي وطب على الخشبة اللي فوق. حلو بعدين؟ إيه، طيب خلني بس ألعب. فوق خلاص. ما ابغى فوق، ابغى الغرفة اللي تحت فيها اغراض كثير واجد، فيها شنط وفيها مدري وش. المفترض انك ايه في زي Power الباب حديد كذا ول- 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 تقدر توطي من تحته. الزومبي. صح؟ هذا اللي تقصده ولا شيء ثاني؟ لا الحين اشوف، الحين اشوف، اصبر. ايه تقول لي انت باب حديد، ها؟ هذا الباب ما يفك، ما في اي عليه Okay اقدر اجي افنشهم من ورا على طول، ما احتاج اجي تعطيهم طقة قوية يعني؟ لا تيجي تعطيهم مربع ضغطة. Come on, we're almost there. ما شفته انا، ايش يقول لك هنا؟ يقول لك يلا، خلصنا أول craft. حبيبي كيف دخلت غرفة؟ حبابة. والله الجنب فيه جيد والله. Okay هنا هنا، لا اصلا ما اخش ابدا، اخذ الصور بس. تعال يا ابن الكلب. معليش stream. ايوه. لا لا. This is it. Come on. اها غرفة سرية. انا احسب اللعبة علقت. طلع في درب ترى هنا ياثر يا حوم ال head وكذا. Somebody had a nice crib. لما ارفع عليهم okay. Damn it, locked. ايوه الحين I'll try to get through here. You check رفعت the other ال aim side. Okay يعني Take وسام. anything we could use. ايوه. Yeah, sure. ياثر على حسب مكان تضرب، زي مثلا لو كنت ماسك سيف جيت تضربهم في رجلهم، الضربه تقطع رجلهم، فاهم؟ Are you going to find another way in or what? يوه يا كثرهم. واحد، اثنين. النفق ذا كان المفروض يصير skip، ما قاعد يذبحهم، ذبحت امه. 6، 7، 8، 9. يوه، كثير كثير. انا والله اجمع loot. اوف يا المضربه. انا نفس الشيء والله قاعد اجمع loot مروق. ماني مستعجل، فهمت؟ كذا كذا بنلعب في النهاية ونعيد من جديد يعني. اوبا. حسوا فيني. وش ذا؟ بس يا اخي اسمك مصطفى. ايوه. ما تحس يا اخي Dying Light في البدايه، لا، في بدايه اللعبه اصلا تكون اسرع من كذا ونقزاتك طويله كذا تروح بعيد. 60. قصدك اللعبه الاولى؟ اي Dying Light 1. بكام؟ ايوه، كان سريع، اسرع من كذا. كان اسرع، ايوه. اتوقع الحين اغلب الاشياء ذي بتعتمد على المهاره. Yep، skills. كان اول فيها skills. ايوه فيها. كان فيها، ايوه، مليان. ترى فيها برستيج، ترى فيها برستيج ومدري بعد. إيش. ايوه كان فيها برستيج ومدري شو وكذا. فيها اسلحه بنفسجيه، اسلحه gold، اسلحه. لا، اتوقع موجوده هنا لانها مكتوب common على السلاح، فاكيد فيه. لا، غير كذا. لا، مثلا غير، انت بس وصلت، انا اقول لك مثلا انت مثلا level ك نقول 100، حلو؟ ايه. وعندك يعني اعلى ندره في الاسلحه، انا يجيك برستيج ومدري ايش. بيموتون كلهم. حلو، وانت damage ك 1000، انا damage ي 15000. Okay، يعني على حسب سوي level ك برستيجات. بعد. ايه، برستيجات وكذا، يعني ممكن اعطيك سلاح فلوس، لا. اتوقع انه اذا سووها زي Dying Light 1 حيكون السلاح حتى لو zombies اعطيك يعطونك هو حيكون فلوس. ضعيف يعني، بس على الاقل حيكون اقوى من اللي معاك. Okay، دقيقة، الحين وين؟ انا وصلت safe house توني الحين. وش ذا؟ انا لسه عايش. مشيت من بين النفر ولا؟ Okay. ولا الله. الظلام يا عيال. اعطاها النومه والله اللاعب. يا عيال الظلام يخوف. احلى شيء في اللعبه كذا الظلام، هو كلام صح. دخلت كهف يمين بالله ظلام. Forest retention area. Please don't disturb the يا ابوي ذا لابس جزمة Skechers. Skip skip. Okay، المهارة الأولى هذه حق النقزة صح؟ Yep. وأنا قاعد أقول هذه كيف بطلعها. يخليك تطير. يلا يخليك تطير. والله يا عيال حرفيا كل اي واحد، لان احنا ثلاثه رسلوني قاعد يقول لهم مشغول كذا، بس مشغول اطلع. والله حرفيا مشغول. ما في loot. Nothing والله here. اللي بالي اروح، انا تاخرت والله، قاعد افرفر، بدي يصير ظلام. Parkour parkour. في stamina كمان. Yep، اذا تعلقت فترة طويلة يطيح اللاعب. اتوقع في stamina. What the? انوار. Yeah. اقول في Just stamina. rats. I think it's time we part ways. Why? يعني لازم I'm starting to worry نحذر. about you. And you know our saying. If you're starting to worry about someone, it means it's time to go. ولا هتروح عليك، تروح وطي. ترى اتوقع يا اخي شفت خيار تفعل ال stamina bar وذي الاشياء عشان تشوفها. الخيار يقول لك اذا تبغى ال stamina طوال الوقت موجود، ولا اذا استخدمته يكون موجود، يعني يطلع، فهمت؟ طيب درب من هنا. سلاح ازرق. رز. حلو. كذاب. متكسر. مش انت كذاب والله من جد. لا. نفس ال damage. ازرق ما طلع لي سلاح ازرق. والله هي لا، عندي اللي اسمه grubby bat، صح؟ هذا اللي يعطيك هو. Yeah، اول واحد. معليش انا وصلت بعيد فمو Nothing in مركز. here. وين وصلت بعيد؟ مو في خرجنا من المخيم ذا يقول لك بات الليله هنا مدري ايش. رحت كنيسه مدري وين انا. صدق والله لو اعطيه جنب في مويه كيف الوضع؟ عادي تقدر تشوف تحت جرب الموية. وعلمنا في عشان loot. نتعلم من خطأ. قاعد اقول لك But في by then loot the ترى، GRE في would have loot. long since lost control of the virus. سمعت يا رحمن؟ ايش؟ اقول لك في loot ترى تحت المويه. يا شلاخ، يعني ارجع؟ لا. ارجع البداية؟ اسوي scan يا ابويا، بفر ام البحيرة ذي بسوي scan. اعطاني 1 plus parkour. High jump allow you to reach higher ledge when you والله نقصت المويه. I wonder how the wine tasted back then. اها nice. حاجة حلوة هذه. إيه، okay. اقطع ام الزومبي. الله. To jump higher. Hoodoo شافني؟ والله Voodoo. شاف الرمه. الله ذا الراس عليك. Sounds familiar. طيب اتوقع المفروض نقدر نخش اللاين الحين ولا؟ والله صفقتها انت مسكينه. انت بس اصبر، بس خليني اخلص هذه حقت Empty. ال camp. لا، انا ما عندي هذا ولا اللي حاجة أنت يعني، بس طيرت اقول مع اتوقع. الشباك مرتين. والله هي جتني اصلا على بس الباب. اخلص ال camp، ترى انا في مع ال camp بس الباب. لا، انا جتني مع الشباك. إيه، طلعت لي. اعطيها واحدة رجعتها مع الشباك اللي جت منه. Okay، hiding area. هذا البيانو ولا وش؟ Nada. اطلع الجحش ذاك من الجراج. في loot والله يا عيال، السكراب اشياء ذي شيل امها. Loot loot، انصحك إيه، والله. حتى ال zombies تطلع. والله loot كل شيء قدامك. Yes، انا العاب زي هذه مرة بحبها صراحة. والله انا هذه العاب حمود هذه. ما كنت الاول. هذا ما يطلع من البيت اللي ينظف، حتى العفش يشيله معاه. جايب معاه ديان. الله حمود ما شاء الله عليه في ال loot، يا لطيف. انت ما شفت حكيم. ما شفت. Okay. ايوه زين حكيم كمان، اي والله. واحد جديد ذا يا عيال في اللعبة. حكيم king ال loot. الاصفر. هو مودي ايه تقريبا. بويادي ذا. طيب، انا نشبت ولا؟ لا، مقارنة لا تنسون- بمودي ترى انت اكثر، عبد الله. جوهي إيه. مودي ياخذ شيء ضروري بس ما ياخذ الاشياء اللي والله يلقط لك كل شيء. مودي كسرعة تلقيط بس كتكتيك لا. اوه نحل. الالعاب هذه والله الالعاب هذه تاخذ راحتك فيها مرة، اريحية، ت loot وتروح وتلف وتستكشف. احب الالعاب زي هذه صراحة، اخذ وقتي فيها مرة. ايه يلا الحين الليل جاء. Sorry Dave. يا ابوي، وش الزومبي ذا اللي مزبنين في الشجر؟ طلع يقول ما يطلع واحد. القم هدي يا كلب. It's heartbreaking. ما انصحكم تذبحون كل زومبي. There's nothing like a party يا أخي، to celebrate the end of the world. الاسلحة تتكسر على طول. They died on their own terms. لا حاليا Let's hope we get that lucky too. ما نقدر. لا، لان سلاحك ازرق، السلاح الازرق ما يكسر بسرعة، طول معي. You check out the garden, okay? Okay. هم اظن حتى انا قاعد استعمل الاسلحة البيضاء، مخلي الازرق. Object update. شنيط السفر دي تت loot ولا ما تت loot؟ Survival scene. والله جيد جيد الشغل كذا، الغوص ولا هذا ممتاز. Scraps. يا اخي قسم بالله دم تخرشنا ذي. نمتي؟ كيف يطلع؟ كيف يطلع؟ والله الاسلحة من جد بسرعة تتكسر. Yep، الاسلحة البيضاء بسرعة تنكسر. And that's what they called art? عجبني النظام هنا والله، كويس، احسن من الجزء الاول كثير. تسلق وزي كذا. إيه، لا. Afraid to go. لا، حتى الجزء الاول كان يتسلق. I thought you were braver than صح، that. كان اسرع في التسلق يا اخي، وكان اسرع في الفقع، الحين لازم تطور مهارات. انت لا تنسى لسه تو اتوقع لعب تكتيكي اكثر الحين. اي yep، بالمهارات، يعتمد على المهارات الحين. يعني افضل ما لديها. اول حتى لو ما عندك مهارات على الاقل تقدر تفقع، فاهم؟ مو هذا فك جري يمين بالله، sprint ومدري ايش والمباني. كثيرين في ال tunnel يا شيخ، في النفق. روح يا وحش، انت تستطيع. لا. At least they had each other. ولو باص قبل نروح. اوه، في جهل ميت يا عيال، رجله ممكوعه. Okay، يمديك تزبن تحت السيارة. Okay. الزبدة الحين خلاص بخلص الحين. تخلص ايش؟ جاكي ممكن الله حق. يمديك ترسل لي يعني؟ لا، الحين بجرب بس دقيقة. ذكريات هذولاك. You just unlocked. والله معطينا وضع السكون ذول الزومبي اللي في اللعبة. ترى ال UV light يا رحوم. ايه. هذا يحميك من الزومبي، يعني لو كان في UV light حولك وفي وحوش كثير تعال وقف عنده بس. انا قريت عنها وقلت اذا شفتها I'm sorry I بفهم. ran from you. They say that once the virus makes you turn, لا قريت انا you're gone ايش مو forever. ذي الدرجه سكبات. That لا لا can't مو be true. مو ذي الدرجه. I هو know you're كاتب still لك in there. Protected by Underneath UV all light، بس that انت ما pain تدري and ايش تسوي. disease, I'm coming to join you. بعدين في فلاش كذا كان No more running. شو اسمه؟ God, Dying Light. هنا اقدر الوتهم وهم فجر امه عيون وحوش الليل. طلع فيهم هذا مو ذي الدرجة، خفة فيك. اقسم بالله يا رحوم اكثر شيء يجيب لك رعب هو ترى. ايه. اللي هو وحش الليل ذا يا اخي ناس اسمه. Okay، nice، تقدر تشيل ثلاث اسلحة. رحوم مستعجل انت تبغى سكبات وكذا ولا تتفرج القصه وهذا؟ والله عادي على راحتك، ما مستعجلين يعني، اهم شيء نفلها. ما عليك حنفل. ترى اللعبه باقي مطوله وحيقعد ينزل لها DLC. Okay، جاني زومبي ابو علي. طب عادي. هذه اللعبه تدري حتكون حق ايش يا رحوم؟ ها؟ هذه اللعبه بالنسبه لي حتكون حق ايش؟ حق co-op. إيه، Elden Ring أكيد. لما تنزل تلاقيني سولو. الين يصير شيء يعني احتاج فيه. Elden Ring بيكون تحدي من يخلصها اول. Sit down, buddy. لا والله انا ما حد صراحه. والله ترى في اماكن explore كثير. إيه. تجي كل شيء في اللعبه. To be more accurate, اكيد. I've just يعني found الزبده التختيمه the الاولى owner's dead body. ما بخلصها الا May وانا be of more use to مدور you. كل شيء. Here. انا اول تختيمه لازم من نفسك لأنه بعدين التختيمه يصير. الاولى لانه التختيمه لا الاولى قربة، شايف كيف طلع فوق خويه؟ Some enemies use power attack that نجي من سؤال التختيمه الاولى بتكون ما في راحتك فيها، التختيمه الثانيه بتكون معرق كذا. يا عيال ما فيها DFU At اللعبه. least until night falls. كيف؟ لا لانه مرض والله مرض، يا ليت لو فيه. I wish Crane could have seen this. فيها ايش يا رحم؟ Doesn't matter. أنا قلته، أنا قلته. ال FOV ما فيه. ايوه هو. لا لا ودي فيها. I tracked down that guy for you. لانه مره قريب. ايوه شوف مره قريب. 23. ايش؟ ايش هو ال dead zone ذا؟ وش هو ذا؟ هذا حساسيه ال gear، لو ترفعه مره بتشوف لاعبك لو تحرك ال gear شوي ما يتحرك، بس لو تنقصه مره يصير مع اي حركه صغيره في اليد يتحرك. Okay فهمت. Wait, what? And you're only telling me now? When I tossed you a beer, thought you guessed right away we were celebrating. اجتمعوا علي، انا تعبت. The guy's in Villedor. Supposedly he knows something about Waltz. انا قاعد اتفرج من اول ما Villedor. ذكريات مين اللي So I'm قاعد that يتفرج close, عليه؟ huh? طفل يا رحم. Hey, I got a favor to ask you. أبوه وبنته اخته تصيح. You deliver this to Gary? It's on your way. شكله هو نفسه قاعد يسوي عليه People don't تجارب. like pilgrims there, but they pay well. And where do يتحرك people فيه like وصغير. pilgrims? جنية. Well, they're afraid of us. Everyone does their best to survive. سوى عليه تجارب. Maybe. But when something needs to be transported through the hordes of infected, then suddenly they're knocking on our doors. يا عمري يا شيخ. All right, but you owe me one. الله يقطع ابليسه خرجني. Oh, not just one. اللي واقف يتامل في So what about that guy? Well, I talked to him over the radio. Okay He لقيت didn't سلاح. tell me his name. لقيت جوتي. Sounds like he's يا got رب something to نايم. hide. See that antenna on the hill? مناظر That'll help you contact the informant. He'll be listening for you at dawn on a frequency of 140.200 megahertz. Told him he'd hear from you soon. Open skills. Wait until morning. شو يقول لك please you call. حلو، عطهم دي الاول skills. Okay، دخلني الموقع ترى يا اللي بيخش. ارسل لي الصورة. I'll just go straight to the city. صورة ايش؟ It's not that QR simple. code عشان Villedor was supposed to be one of the zones. Cities that were walled off to keep out the plague. اللعبة يطلع لكم The plan fucked up, ما راح but اطفي this اللعبة city وارجع. and its walls survived. Increase your قدني network. خشيت مدري مستحمل. But this guy knows a way انت out. علمنا وش تلاقي Get in اصلا touch with بعدين. him and he'll tell you سهل everything. ولا. Safety at night. Additional each safe zone offers. تاخذ اول شيء سلاحك، في اسلحة ثانية بعدين تجيك كل يوم. يبغى اسوي link لل account. Items. Okay. دقيقة. هذا شو اسمه ال stash. يا ايش فيهم هذا؟ بيحسب لي حتى ذول. Okay, press and hold L1 to block enemies attack from a perfect block. Okay, nice nice. Extras. دخلنا البيت المظلم ذا، يعني في زومبي جوا. زومبي. والله طلعت فوق عمود يا رجال، مسوي ذاك ال screen. What does he want in return? Didn't say. But he didn't sound like the kind of guy who does things for free. I don't think that kind of guy exists. What? What about me? طيب. You're an old fart who likes racing me and makes me ask around about his crazy girlfriend. Hey, hey, hey. She's not Easy, crazy. easy, easy. Jane's just maybe, well, a little hot-headed. في ناس غير And الزومبي. she's always getting herself into trouble. بشر. But if you could get a load of her. انا كيف اشوفها الحين؟ يقول لي Whoa, all right. Still too early in the evening for that sort of talk. Eyes? I was going to say eyes. Beautiful. Steely. Huge. Never heard anyone get so worked up about gray eyes. Because you don't know shit about the world, let alone women. راحت عليك يا خلي. Yeah, you're probably right. I'm telling you, I'll finally find Jane. قول من ذا السريع يا We'll set up a house. ابليسه. We're gonna live there. No one's gonna drive us out. محمر. And I'll stop wondering like a شوي كذا moron. على اصفر على. I'll drink to that. الله طلع فوق الزومبي. هذا هو. والله مشيت الكلب. وين هذا الراس عليه؟ And that Waltz. What's his deal? Is he family? اصبر خلينا نقرا No. شو عنده. Not at all. Then why are you looking for him? Will you tell me sometime? Yeah, one day. Well, my time's up. So when will I see you again, huh? In another 2 years? Okay. Maybe. Take care, man. I hope you find that Waltz guy, or whoever you're looking for. Okay, تقدر تنقز على شخص And remember, وترفزه. 140.200 megahertz. هذه توي At dawn, فتحتها. the guy's أول waiting هذه for you. كانت اتوقع مهارة، الحين خلوها بدون مهارة، بدون skill. لا لا، مهارة فتحتها انا. Objective update. هلا صار معي العصاي. شوف يطلع فوق الزومبي، الله اكبر عليه. والله سلط عليك هذا اللبس. انا طلع لي الملابس و مقفلين الاونلاين هم يا عيال اتوقع. Pre-order ايش هذا؟ Reach the مقفلين الاونلاين في اللعبة اتوقع يا رحمن. والله. اصبر. ليش ما عندي اخذ؟ لا لا، اي اسمع اسمع، روح شو اسمه، اضغط start وروح ال online option. 3 1 6 1. طيب دقيقة بس. بح جدك. دخل الموقع معك انوار؟ والله كلهم شو اسمه الاقي ال loot. قال لك آه. كلها empty empty empty. الله صوتي مبحوح، بس خلاص هيني عملت ال claim تقريبا. فودكا. هاي claim السيف ده، هوسار اسمه. أوه، في هنا يقول لي platform code, the platform code has wrong format, check it out in your game and try again. يكون ضفته. كيف اشوفه مرة ثانية؟ خش على ال rewards، لما تخش على حسابك على ال rewards. وين على حسابي؟ لا، انا عشان اسوي submit. Submit حق ايش؟ لما انا جاي بسوي حساب في الموقع، تمام، طلب مني platform code. هلا ادخل على انت ضفت حساب بلاي ستيشن ولا لسه؟ اي حساب بلاي ستيشن، ويقول لي platform code، ايش ال platform code هذه؟ هو الكود اللي بيجي من تحت ال QR code. انور ركز، انا عشان تسوي حساب create an account. حلو. في التكلاند طلب مني platform code، email address، password. Yes، ال platform code هو الكود تبع ال redeem اللي بيطلع لك وانت داخل على اللعبه. والله طيب، تحت ما هم ال QR قالوا لي كود اسمه platform code. يعني هم طلبوا مني اسوي scan لل شو اسمه، لل QR ذا، مدري حاجه، ما ادري شو اسمها ذي. انت طيب عملت stream فيها؟ رحام. هلا. اي. خلاص، بس تخلص ببين. عندك في ال stash. وانتهى ال stream لليوم و thank you very much. شويو. فلوس حق انا رجع. ايش؟ اي والله. ال stash فيه اسلحة ترى بدك. والله اسمع، لما تقعد تخبط لا، دي الأسلحة ال trigger حقت. feedback يا معلم، انسى. ايه، feels good. ما في شيء تلويت هون. ايوه. Check current object. Send ايش؟ والله في فاس مضبوب منه، معضوب من عضه. Hold. Okay. Jump. Crouching. ال object. Okay. كيف يشغل الجهاز؟ حلو، اشتغل والله. تذكرت اللعبة اللي انت تقصدها، نفس الشيء اتوقع لما تيجي تفعل فيها. ايه، Dead by Daylight اتوقع، صح؟ الصوت. عندنا U-turn. لا لا، في لعبة ثانية كمان. ايوه، عرفتها. تدري اي لعبة ذي انت تقصد يا رح شو اسمه مصطفى؟ ايش هي؟ اللعبة حق هذاك يا اخي اللي بالدراجة، بالدباب كذا، يسوق دباب يروح العصابات. Days، ايوه، Days Gone، ايوه. Days Gone، هي ذي اللي انت تقصدها. اي والله. يلا كريم. جاني شعورها والله، جاني شعورها كذا، عرفت جاي. اللي ها حفعلها يجوني. في عيون اسلحة زرقاء، وش القوة؟ ايش القوة يا الزبدة يا عيال، بدري عليك. ماخذ اللعبة ترى check على ال stash حق انت بتسوي اسلحة بعدين يا ابوي. أنا فاهم، طلع بس نيران و Biters. كذا كلام. هذه البونص بتلاقيها انت وصلت ال safe house؟ هاي دخلت انا بس ما دخلت ليش؟ الا تلاقيها موجودة في الشنطة. لما تسوي claim عليها. يجيب لك وقت. بعدين بيجيب لك وقت. لازم تخلص وقت فيها. ما اتوقع. ما اتوقع موجودة خلاص. واحدة اي ساعة ونص يمكن استخدمه فقط. لا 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 لا، انت اخذت هذا شوف، انت اخذت هذا ساعة، عادي. ساعة ونص. استخدمه. ايه. تلاقيه على اليمين. الطف البحر عادي. تقدر تحطه. لا معك. لا، انت يرجع اذا لك. بصيت على زر يمين تقدر تختار السلاح، تقدر تشيل اربع اسلحة. إيه، بس في time عليه، في time يعني ساعة ونص. عشان تسوي redeem عليه مرة أتوقع ثانية. إذا لما خلص وقت تصير تقدر تشيله. عشان ما انت تجيبها كلها شو اسمه. لأن دحين ترى مو ما جاب اسلحة زرقاء من البداية. هذا سلاح الباركود. اي صح والله، سلاح الباركود ايش صار عليه؟ انا خلصت، اخذته. اتوقع سلاح الباركود، اي انا اخذته خلاص، بس اتوقع سلاح الباركود، شو اسمه؟ blueprint. واحد يقول لي بست. رايك في المقرودة اللي قاعدة تنادي عليك؟ يا اخي الصغيرة دي. امس القنابير هذا الحين. الحين المفترض كذا نحن خلصنا ال tutorial يعني عشان يمديهم يجون معنا. في game تسوي دعوه الحين اتوقع. I think so. اضغط option، نشوف friends. والله الاسلحة بيضاء ترى. بيض بيض. مرة يجوا المطرقة، بس انا مطرقه، والله مطرقه ما تكسر روس. والله ترى المطرقة اللي معطيني هي مرة مضبوطه. Yep. عليها فتحتين حق مودات كمان، ما عندنا مودات. Okay. ليش ما انت طالع عندي؟ هو تم. هذا انت لسه ما يمديني اسوي لكم دعوه، بس حطيت. ايوه اسامة، قلت لي start ايش؟ Game type. Start، روح online menu، مو الا online menu. Okay. بعدين ننزل online options وحط friends only كذا. طيب، لسه ما فتحت. انا مقفل حق call for help، ترى هذا يقعد مرات يرسل لك، يرسل لناس تلقائي كذا. Yep. بس الزبدة يعني لما اجي برسل لاحد invite ما يمديك. ايوه، اتوقع مقفلين هم الاونلاين لانهم عارفين. يمكن لسه اللعبة توها نازله، يمكن ما فتحوا الاونلاين فيها. اي. اتوقع زي كذا. Yep. لانه اصلا حتى لو اصلا، لانه لما اجي اضغط عليك ما Yep. طف المويه. Fudge. يعني الابره. اذا طاح في المي الزومبي خلاص راحت علي وزهق. كويس لقيت. رجعت الزومبي. والله سبحت في البحر عشان اجيبه. انت فلوس حقنا رجع. اي والله، فلوس حقنا رجع. والله لا، والمشكلة وين؟ المشكلة طلع جيبه فاضي. القهر حق التعب ها. اي والله. اوه، zombies كثير. Empty يا زلمة. صبح صبح. صبح صبح عم الحاج. نشغل الراديو نشوف كان في حد يسمعنا ولا لا. وين اللي هذه 40 صح قالي. اسوي؟ الغابة مليانة zombies. يا عيال، في بنت بين الزومبي، اساعدها ولا بكون سم؟ لا لا، ساعدها ساعدها، تعطيك XP ترى. في شارع موت. نطلع فوق. اخو الجوز ولا تبغى واحد ترى مجموعة. هربوا. Let's go, let's go, let's go. رايحين المدينة. أو لمع وسط المدينة. Let's go. اوه، ال jump صار عالي شوي. Get on the floor, get on the floor. لان امه حق الضرب يبغالك تذبح down. Can you hear me? وال كلهم نايمين على الارض. انت تستطيع. اطب عليهم ولا امشي شوي شوي؟ انتبهوا يا عيال من الاسلاك اللي لا، فوق خليك الأبراج هذه، فوق. ترى تدمج. okay. هذا فوق الابراج، انت جابك فوق اصلا القرد. طب ما شوف البرج حق الاتصالات هذا كيف يشيل شيء. من القرد شو مطلعك فوق؟ لقافه معك. اكيد اللعبه هذه تحب الملقوفين. آه. عاد لا، لا، اللقافه لا، انت كلها عديتها. بتكسر، إيش وش اللي بيوصل loot في اعلى البرج يعني؟ okay، العاب كثير زي كذا. ان كان في شيء جوية. يخليني اشتريها هي هذه. انا ايش هي يا حكيم؟ ال loot اللي مفلت في كل مكان. طيب. إيه بس مو اعلى برج الكهرباء. جوهي، لما وصلت هلا على المكان اللي فيه باصات وفيه الممرات هاي اللي فوق الباصات وال zombies كلهم تحت، ايش تسوي؟ ابد كمل. والله الممرات اللي نزلت فوق. ما غط امهم. يعني ما انزل لهم. لا ما هتقدر عليهم. يا اقول لك فنشتهم كلهم. بس انت ليه المعضل؟ والله easy ترى، عادي عندك سلاح قوي. yes. اطب عليهم يعني وخلاص اجرب. لا لا لا، لا لا أوصيك، اطلع لا برا النفق أوصيك. بس من دون ما يشوفونك. يقطع بليش تبدا يحسب زومبي، شوف امك كيف طالع فيه ذا الزق. هذا المعضل. لا تمثال كذا عليه ريشه. انا اتكلم عن اللي عندي. okay. جاني المعضل اللي في الليل. لا لا لا، خذ الورد وخذ العسل عشان ال heal. والله انت العسل. الله طول عمرك يا حبيبي. حبيبي. دحين هذا نعض ما يتحول؟ هو في قصة ما بحرق عليك، بس كمل القصة تلعبها يعني. هو انعض اظن كب عليه شيء ولا حاجة. لا ينعض هو بعدين، لكنه ياخذ زي العلاج يصبره ما يخليه يتحول بسرعة. بس الوقت تجيله قدرات حقت الزومبي. يا رحوم شفت الاماكن ذي اللي تجيك فيها زي العين كذا؟ على مصطلح يصبر. طيب ايه هذه اماكن زبنه اقول لك. ايه تزبط yep مره جيده الحركه. صبره لين شيء ويجي على العرض. هو في مويه تحت. انت قاعد تغطس وراح للكهرباء وما يا رجل امشي زي العالم الناس. والله افر فيها مره. اهم شيء انت لما تطول في الجري يجيب هواء كذا حولك على اساس انك مره سريع. سوق امها. اهم شيء يعطيك جو يعني. طيب ما يمديني يلعن امه وحش الليل جاني الله يلعن. شفت الوحش ذاك اللي يجيك بعد القطار يا رحمة؟ إيه. البرتقالي. طيب والله سطرته. سطرته مين يا كذاب؟ يجي واحد بال UV light وينقذك. قصدك تحت، تحسب اللي فوق هذاك. هذاك سطرت امه. ايه. تكلم على اللي تحت اللي جاء انقذك. ايه هذاك زين يا رجال ولا كان. اقسم بالله ترى معصب والله. واحد مع ال UV light. ايه. طيب بس اسمع ترى كثير كثير انا هربت من مصطفى واعطيهم مربع حبه يكسر رقبتهم كذا ويعطيك 35 XP. واحد كذا ويجلي الثاني. ايه، سويت حركة الربطة. لا لسه. هذا L1 و R2. أوه، فقشت راسه. هي R1 مع R2. L1. ايش هي؟ R2. إيش هي؟ Okay، اي والله هذا صح. مربع قصدك؟ اعطيه لا، L1 رفضة R2. ال Spartan. يرفض. ايه، L1 R2. Yes. وش يعني؟ انت ايش سمعتها؟ سألني. اوه، حتى يضرب من فوق سقاطي. سلاح بينكسر رمه. الله النخيخ يا اخي. ابى اصلحه بالسكراب صراحه، ما يستاهل. في نبتة كنت ابيها وسحبت عليها. Press forward, block an enemy attack, pocket very last moment to combat. Okay. شايفين؟ Okay، كيف ينقص يا عيال؟ وليه؟ كبس كبس. في اماكن ظلام. خش لك. عند النفق ذاك يا رحمن. خذ. يا ليش احسن quality ولا resolution؟ يا عيال، عرفت ايش ال quality، ايش الفرق بينهم؟ ال quality يعطيك بين ال performance. Okay، nice. طيب، ايش الأحسن يعني؟ يوازن بين ما تحتاج performance انت اصلا. والله ما تدري شرده في الليل وينك تحتاج يا حبيبي. يا حبيبي، ايش دعوه؟ والله شوف، دائما على طول محطوط على quality. اي والله، حتى انا، اي والله نفس الشيء، والله صح. نشوف كيف ال resolution. Okay، ترى ما طيح الا والله شيء، الا والله تفرق، والله تفرق يا رحوم، والله. Performance يا ابوي، امور طيبه. والله performance، اقسم بالله فرق. شوف كيف، اقسم بالله سموث. سويت مصطفى. ها. طيب، بس انه مو بس لا لا شكل والله فرق كبير. لا لا والله الشكل اشوف احسن. ايش سويت انت قبل شوي؟ جرب جرب وشوف ايه الفرق. قاعد اجرب ال ال performance اسرع، 60 frame لانه مو 30. ايوه يا اخي، احس حتى ال graphics كذا smoother، عارف؟ يا. والله بال resolution وال quality يمين بالله احس كذا لما احرك يمين يسار بطيء. الحين سؤال، ليش الزومبي راسه دخن؟ لا، لانه الشمس UV. والله صد هذا بيكفي. انور، في هنا في ال options game. Okay، لقيت السلاحين sound. ايه. ال options شو؟ في ال option خيار game، في streamer mode، شغلها. Okay. قال لك كيف لأن اسوي لو كيف اسوي share Play 4 يا عيال؟ ما ادري كيف. Okay. Share Play 4 يقول لك كيف؟ عشان الموسيقى. ما في Yes. Four يا مصطفى الا هذا اسد Twitch. يقول لي. Twitch. ما أدري. اسد عنده PlayStation 5، لا يستعبط. والله. وغير ال audio output، حط اللي headphone high dynamic. وين هذه؟ نفس تحت ال high. Headphones low dynamic، high dynamic، theater high. Okay، في الفيديو. Very. Performance انا محطوطه، خلها. كيف اخش الشنطه هذه؟ شكلها من تحت. وين هذه الفيديو؟ R1 R1. R1 R1. اما Performance المحطوط عندي، في quality، خلاص. في resolution. لا، لا. خلاص، اي performance اسرع شيء. الباصات هذه كيف اخش الباصات هذه جوا؟ قفلها كلها. كيف افجر جرة الغاز؟ L1 تولعها، R2 ترميها، ولا R1 تولعها. يا اخي والله اني اضغط. خلاص يا حبيبي. Yes. كسر ضبط الحجر. كيف اولعها؟ اظن R1 او L1. طيب شوف الحين صح. يولع، بعدين R2 تروح ترميها عليهم. قصدك هذا؟ ما ولعها معي، كيف؟ هاي رفع، حملتها، ارميها بعد، ما في. الا يا رجل. والله ما ولعها. اضغط R1 L1. ما معي ولاعة، في ولاعة اي شيء؟ لا، ما يحتاج، تشتغل لحالك. ولع. طيب الغاز معي. كيف ترفسهم يا رحوم؟ لازم تسوي block اول. ايه ال stagger، ايه. لما خلاص. تسوي block إيه. تنقز تعطيه. ايه، حسب انه يسويها بدون، اول كان بدون ما تسوي ترى. انقز واعطي. والله هذا الزلمه معطيني اشكال، لا يضرب ولا اي حاجه، والله وجهه يخوف. والليل، والليل. الذنب ذا ما يضربني. أبغى الليل يجي بس. Let's go. Okay, let's go. هذا احنا وصلنا. يا اخي صعب تسويها يا اخي، من متعودنا. يلا مين يضرب اول؟ خذ. انت سويتها تحت. واحدة، خلاص. عند هذوليك اللي يجونك كثير. ايه. Give it to me, give it بس to me. اقدر اسويها اكثر من مره، تصدق سويتها مره واحده. ايه لا. Yep، اي واحد ترفسه يمديك تسويها عليه من جديد، تقعد تنقز بينهم. Yep. اوه زيادة. زين. تعال تعال. الله يلعن. والله الجو يلا، يلا، يلا. دمان كل مكان، وش اللي عضعض والديهم ذول؟ Okay. Scary meat. والله. يقطع ابليس الكبير جاي، يلعن ابليس. الكبير وصل يا رجاله. والله الكبير وصل يا رجاله. انا في موت يا عيال. العن ذا الراس عليك. يا فمك. ايه يحرقه كلب. طلع. ايوه كلب. يا هو كيف؟ والله كانت يومي خلاص، لكن سلمنا. الله يخش الراس. في شيء اقدر اصبر ذول ولا ايش؟ دقيقة. عطني كلب. اها okay. اوه بتحول يا بتحول بعض ابو والده الحين. اوف والله طاح تعب stamina. Okay. يطيح اذا كثر ضرب يطيح. لا وانا طالع على السلم. وانت متعلق، اذا تعلقت فترة يطيح. نطلع فوز. اخذ okay. جوز. خليه بس يعبي. هذول الكشاف اللي اوه صحيت انا والله طيبه. يلا. كيف شغل الكشاف يا؟ سهم تحت. ما في شيء هنا. ماسوره مصديه. الموقع نفسه يا انور كاتبين we need to make some server adjustment, we'll be back soon. على حظك. ورجعت للكود، لقيت اخر يمكن حرفين ولا ثلاث حروف، صورة ال cam عندي مغطيتها. Oh shit. طيب ايش اول احرف؟ قل لي. M35 PQR. سنة. ضع في المجاري. طيب هلا شو الحل؟ ما فكرت انا يكونوا قريبين عن بعض او شيء. كود ثاني ها؟ انا فتحت شو اسمه هذا ال Q code، مدري QR code. Okay. ايه، فطلع لي ان ال server adjustment. والسمية تروح وخلاص اموت غرقا. اتوقع اصلا اذا طلعت من اللعبة بيطلع ال message مرة ثانية. على الاغلب ما دام ما عملت له redeem. بس اخذت وصلت لل save point، ال checkpoint. Not yet. عامل الاغنية، عامل الأغنية. اوه بلشت تغرب هلا يا حبيبي. نبدأ نطلع فوق. الله طيرت رؤوسهم كلهم. شغل اغاني. انا عالي. Copyright. كذا كويس. كمان وطيها. What? هذا يقعد What the يتجمد، fuck? بيتحول زومبي. Almost there. يلعن ام الكذب، صقعت طفاية الحريق، بدل ما تطشر بودرة طلعت نار وفجرت فيني. ليه؟ شو اللعبة ذي؟ شرار شرار يا حبيبي، ترى هيدروجين عادي يولع مع الشرار. طيب كيف طلعت كذا؟ انت وش ضربتها بيدك؟ بماسورة مصدية. طيب وش تبي؟ طيب برضو في شرار ولا لا؟ نسبة قليلة انها تطلع نار. خلاص زاد النسبة قليلة. ولا سلاح كويس. Oh, it's already dark. It's time to hide somewhere for the night. It won't get any better than this. شوف كذا اشكالهم. شوف حكيم بدا يتحول، يبغى له تصبيره على قولة مصطفى. مربع يا حبيبي عشان تولعها على الجرة. مربع؟ اوكي. انت للحين مع الجرة؟ لا لا، واحدة ثانية لقيتها. بعدين راح توصل وسام حق تفتح كذا باب بال pick locks. بالدبوس. ايوه. دبوس. غبية شوي. صعبة. لا. يبغى لها وزنية. كيف اسوي مع هذا؟ نط فوق ايش يضغط؟ طيب بعدين R2 اوكي فهمت. السعودية كلهم عندي. طيب لا ضربته. يا الله. كيف الواحدة؟ الثاني. The broadcast station should be here somewhere. بعيدين، قربوا من بعض انتم. Someone moved them not long ago. ان شاء الله ما يطولون يفتحون اونلاين. It's been moved. اتوقع مع ال release. Okay, let's give it a try. Yep صح ممكن. شيء كويس نقدر نعدل الصعوبة من اللعبة نفسها، نفس التزيين. الله يخليك تكفى، الله يخليك. This is it. The broadcast station. I got to start the generator. اوف حشرت. اوه ضربة جامد بيجي عليهم. حلو حلو. جيب لي juice juice juice. واشيلك معايا. طيب خلرون تعال امشي معايا. طفي انور ولا وش؟ عم مركز، عم بشوف، عم بتعلمها. اتخيل كل هذا لسه tutorial. لانه عم ب loot وقاعد بشيك. ايه. انزل تحت كيف هي هاي تبعت المبنى، اول مبنى بشوفه اللي بستكشفه. انزل تحت كيف؟ في باب مسكر. دقيقة خلنا نشوف. وينك انت؟ طب مع الشباك. لا تحت في باب شنط. اي طب مع الشباك. طيب ها شوفوا كيف بدي اخذهم هذول؟ باب هذاك. روح له. خلي بعدين ينفتح معك، ينفتح. okay هو هذا اللي بسأل. ايه لا كمل. استعجل. What the? ليه؟ اتوقع يا عيال البنت الصغيرة خويته. ايش هذا؟ What the hell is that? يمكن والله صح. ايه لان ما ادري اخته او خويته. ايش نسوي؟ نتطاوش انا وياه؟ ايه كيف ال dodge؟ R1 النقزة بس سوها على ال stick على يسار يمين. فهمت؟ انقز بس على جهة. لعن ابوه. That was close. What the fuck? خرشني خرش. يا عيال لقيت جزمة نايك بنفسجية. العفريتة. جزمة نايك. ايه. Looks like your account was not activated. Okay. وكشاف قرمون. بس شيء جديد يعني، وش كشاف تتكهرب فيه؟ قلت يمكن يغرق ولا شيء يقول. تعودت على مصطفى يا جوهي، ما شاء الله كل حاجة بالنسبة له positive. شيء غريب، شيء جديد عليه. كل حاجة شيء جديد عليه. كشاف يفتح يا رجل الجو. مصطفى المعلومية، مصطفى ترى الجوالات كذا صارت تشتغل تحت المويه. اي ما عليك، مو نقطة هذه والله، هذه مرة كثير علي يا شيخ. حسست طالع من كام اللعبة يعني. مرة جامد. كيف؟ بحاول شخصيا مصطفى بس يلا. حاول يدافع عنك بس مو قادر، صعب والله دي، بس هو شوي يعني. اي قاعد يطيح لاعب الاستقعاد عبيط يعني. كشاف تحت المويه. بخير يعني. والله بس بالامانه لا، ياخذها من ناحيه كذا positive بزياده. ايجابي، شايف الدنيا كلها. آمين يا رب. ياهو، طيب كيف؟ هذه يبغى لها رياضيات. اوه، فلقني كلب. لا، okay، قطع حبل. طيب الشمال. آه عمري يا شيخ. إيه. Safe zone، finale finale. ال safe zone فيها stash يا انور، stash تاخذ اسلحه ال pre-order. هذا هو. ايه، اعطوني انسولين. ليش؟ هذول يتنفس. اوه، ففلقه، اعطوني بقطله دحين بدل الانسولين. ال loot لا حد يا اسامه ولا loot لين يخيب ثنائي. لا. يقول لك سويت فيس عليه. شات. الين ايش؟ سويت لها يخيب claim ثنائي. أنور، خلاص. يخيب ثنائي يعني لين اموت، لين افطس وعادي ما يفلل الشنطه. والله ما ادري. Redeeming. والله صار reward ات والله ما ادري بالهبل. تصدق. طلع لي السيف. وروح لا سيف، شو اسمه، machete و axe. روح لل extras. Extras، okay. R1، اضغط X1. هاي، 1. هيو. لا لا، ال weapons. لا، ايش هذا؟ ليش كذا؟ خلص، في redeem عملته بس. You have at least مسلسل على نتفلكس، طيب ترى see one season. هيو السيف، شايفه؟ اخذته، بس بينكسر ولا كيف؟ ينكسر ايه. اتوقع ترى يقعد ي respawn عندك او شيء زي كذا، او يعطوك blueprint اتوقع ترى، يعني ما يعطوك السلاح نفسه. يا اخي زهقوني ذول، مو راضي يسوي link للحساب. لا، اربطه link من الايقونه تبعت الحساب تبعك فوق على اليمين. حلو. سويته. انت طيب اربطه بالبلاي ستيشن خلاص. سيبك من الحساب دحين، العب. وكيز. لا، انا موقعهم صاقع في جدار يا رجل. All right, let's roll. تبي يمسك مساك اللعبة ولا لسه من الوقت؟ اظن اذكر فيه. بس يقول لك، Well, you know, I came all the way from Terzawa and looked, and there's a hole in the can. Had to go all the fucking way back. يسوي شاي يا عيال. كريستال فكرتني بالكريستال حق Charlie says أول folks موت be. على العيون. What fox? لا. They've been extinct for over a decade. ما راح Probably اتكلم. some biter chunk ما that was بيحكي. talking crap. ما But احكي. is Marcus شفت going الجاستس crazy? ليج؟ Well, he's already infected. What do you expect? حركت على نفسي. Still, What you keep expect? an eye on him. هو نفسه، بس صراحة ال details اللي فيه افضل. Details حقت وشه؟ فيلم جاستس ليج زاك سنايدر. He won't confide in me. Just makes those speeches ما of his to هم the لما mirror. نزلوا جاستس ليج Aitor will never be كثير like the زعلوا. commander. انه وش الفيلم الخايس، يعني انتم جايبين اطلق فيلم ومجد Have you seen أطلق Dennis today? ممثلين وزحمه No. بالنهاية. Come to think of it, I haven't seen him for a Justice couple of League days. يسار. Why? He went to the old GRE containers to look for medicine. Told him it'd been looted already, and that he's suicidal. كيف؟ If he went alone, we might as well just dig him a grave. امشي، ها شوفوا يا جوي، اهدى، روح يسار كمان. هذا؟ العين بعدين. العين؟ اي هذا بس عشان اتخبى فيها. كذا خلاص اصير انا invisible، ما حد يشوفني. Surprise. تقول لي DC ايش تظبط؟ يخرب بيتها؟ اذا ما زبطوا وضعهم حيخرب بيتهم، مسلسلاتهم كلها صقع في الزيرو، واخر معلومة عنهم استديوهاتهم تستنزف طاقاتها. والله شوف يا حق زاك سنايدر، بصراحة لما شفته من جديد شفته على 4 أيام بالأمانة. اوه nice. يعني كل يوم ساعة، خلاص وش هذا، الفيلم مدته 4 ساعات بس. اي بس يستاهل صراحة ك details اللي تبغى حطوها. تشوف مسلسل حلو على نتفلكس كوري ممتاز جديد؟ باي. اسمه We Are All Dead، We Are All Killed ولا شيء زي كذا. شو اسمه حق ال zombies اللي في المدرسة. ممتاز ترى. والله كنت حاطه في زومبي الليستة بس لسه ما ويضحك شفته. بنفس الوقت، مرة ضحكت فيه لين قلت بس. كويس. على المسلسل ولا الشخصيات؟ If they just cut crawl, they'd solve Lucas's murder real quick. This business with Lucas is fucked up, but you can't take your anger out on the bazaar. جميل المسلسل اذا انت تابعت Breaking Bad. لسه ما شفته. Binoculars. والله متحمس له، ما أدري ليش. Coming from one of those bazaar idiots. Well, I was surprised. Breaking Bad لا. قسم بالله لعبة خرا. مرة والله. This is Aiden. Over. اكثر شيء Anyone there looking for a pilgrim? انه Over. اغلب الشباب مني وعليها، ويا ريتها تسوى. I guess I have to wait until morning. انا قايل لهم. حتى علاء مسكين قال لي تحمسنا تحمسنا وترك زعل. It's just like that! From the roof! He pissed on a fucking PK! Fucking كلهم ترى يا حكيم. Enough of that. Time to sleep. I'll try again in the نشتريها morning. المشكلة حيوانات يا اخي، الحشرة بالله يبغون نشتريها. Bizarre. سويت له link خلاص انور. ضبط. ضبط. Aiden Papeda. Are we running or what? But, like, now? No, we're not old. No, Edie. We need supplies. Everything's ready. جد ايش هي؟ حكيم ما It's so سمعتك. quiet. Where is everyone? Maybe they're all dead. You're انا stupid. والله شوف يعني. سهم. Let's go. مو سهم، عقد وسام. امازون الجمعة مو اللي راحت، اللي قبلها، جاب 9400 في شوف. اليوم واحد. شوف. 200 دولار بقدرة يلا يلا صارت يلا يلا، ما حد يدري، ما حد يدري. يلا يلا، دقيقة. It'll be all right. طبعا انا ما امداني اشتري مع الظروف اللي حصلت، بس عيال اخواني. دقيقة بس، أنا بمهمة يا أخي. واحد حط 50، واحد حط 100. على راحتك، خلاص انا بقعد اطقطق لين تجي. 50,000 طلع في يوم. بس انت المفروض تجي عندي عشان الختلة ذي. عاد كيف تبي توصل لين انا اوصل؟ بس استناك، كيفك، راجع لك الموضوع. بعدين انا اقول لكم بالضبط. بس فين وصلت انت بالضبط؟ والله بعيد. انت وين واصل حاليا؟ رايح لل UV light. ادخل درايه. قاعد افقع من الزومبي. اونلاين وسوي لك حساب، هم يسووا لك كل شيء. Nothing good will come of this. Have you brought 12 346? يعني. We were supposed to والله take انا the معاك، patients انا back to the الحين city. شريت. Don't worry. يلا عادي، Let us go بستناك. soon. Solutions حق STC. كمل العب العب انت. ايه انا بقعد اخبط لين تخلص. You're safe with me. شركة علم. I know. سيبك من السوق السعودي يا عيال ترى يمديكم تلعبون اونلاين، بس لازم تفتحون الخريطة اول. السوق الامريكي في يوم واحد يجيب لك 9100، فين تلقاها؟ بكره بكره ان شاء الله بقدر عليها معاك، فهمني الهرجة كاملة. Easy. See, sis? Even if they separate us, this is how we'll always find each other. عشان لا لا، هو كويس نلعب في حسابك يا وسام احسن، لان. اتوقع انا يمكن اكون موجود اكثر منك، فالعب في حسابي لين تجي. الفلوس ممكن في ثواني تصير فوق، وممكن في ثواني تصير صفر. Dr. Waltz, we won't make it. The military will be here any moment. Wait. صار الدولار. قعدت شوية ونفسي Close your eyes. اللي تبكس نفسه. بس خلاص عاد ايش تبي تسوي؟ سوي. For wrong reasons, it's better for you not to know. Fire! Fire below! يلا يا سيدي. انوار، انا سويت لك subscription، ليش ما جاك notification؟ ما جاء؟ سويت subscribe. المفروض تيجي والله. هم عاد ما زبطت، استنى، المفروض يجينا حتى. Time to contact the guy Spike was talking about. اليوم شركة سناب شات نزلوا عقد قيمته دولار، قفل ب24. ما شاء الله. هذا ان شاء الله نسويها باذن الله. نحن معك قلبا وقالبا، والله حرفيا يعني. المفروض طلعت يا زلمه. والله ما ادري، بس أنت طالع. تلاقي تسوي. ايش؟ المفروض حكيم. يعني انا قصدي تلاقيها دي تسوي لك 100,000. يا ابن الكلب، انا معاك يا حيوان. لا، هذا ولا نسويها في سنة. جوي، ال sub كيف نفسه تبع الامازون ولا العادي؟ Yes. أسد، ارسل لي على الواتساب احسن. كيف؟ ما عاد طلعت لي انا، ليه؟ ما ادري، سوي لي انا، طيب شوف. Okay، هيا هيا. ايش طلعت لك متاخر؟ لا لا، في check box. كيف check box هذه؟ وانت بتعمل ال sub. طيب. عملت ال sub بس ما طلع ال notification عندك كمان. يمكن يبغى له وقت. لا، يمكن لانه Prime sub مو العادي. اي، روح يتاكد حسابك شغال ولا لا، دافع اللي عليك ولا لا. لا لا لا، مو هيك، يعني هذا نوع ال subscription مو subscription عاديه، Prime subscription، فما بتبين. يا ساتر، لا بس المفترض تطلع، انت لما كنت تعملها قبل كان يصير. ايوه، بس هلا لا، غير، لانه غيروا الطريقه تبعتهم. شكله تغير الوضع. اوف. هذا والله ما زين. وصلت هون انت؟ ايه اي، والله اعطاني شو اسمه كيف حلاقه. You checked Killian's? Don't give me that shit. I'm sick of it. تحرك. I don't know. Fuck. Maybe the PKs grabbed it. طب جرب اعملها تبعتي انا. He's either passed out drunk somewhere. ايش هي؟ Or is torn apart by outlaws. الاصوات هاي اللي تحت. Okay، طلعت، بس مو عالية. ايه، مو عالية، ولا انا ما اسمعها. ما سمعتها؟ ازرف، لا. لا ما سمعتها انت يمكن. Okay، عشان واطية هون. عيدها شوف. يلا. اوه عندي كثير. This is Aiden. I'm on frequency 140.200 megahertz. Hello? Aiden? Well. Yes. I was supposed to get in touch with you. I thought you'd change your mind. Why are you looking for Waltz, Pilgrim? To find someone else. Her name is Mia. 15 years ago, we were in a hospital together and... I know who you're looking for, Aiden. You want to know why Waltz was doing those experiments on all of you. Why you are stronger, more durable than others. اه وش صار معك وسام؟ I just want to find Mia. قاعد دخلت I've been looking for her since I left the survivors camp. لا ما طلعت. Can you help me بدك or not? دقيقة لا تطلع. Maybe I can. يجي الليل. Where and when? طلع الصوت Entrance to the عندك؟ metro tunnel by the bay. Nope. You can get inside the tunnels through an open GRE hatch. I'll meet you there. انا سمعته. لحظة. I take it you're not doing this for free. I have to leave the city, but I won't make it on my own outside. Take me to New Paris, and we're even. Along the way, I'll tell you everything I know. Over and out. Wait. I have to at least know if she's alive. She's alive. I'm going to the rendezvous. I'll see you later, Aiden. الزومبي الكلب. خلاص اطلع من البيت الحين ولا كيف؟ Night exploration. ورايا عضني كلب. جو كيف بدي اعمل ال test؟ ادخل على ال channel عندي، شوف. Keep them busy. اوه عبله. يقول لازم استنى دقيقة. انا حشغل، اذا سمعت اقول لي. لحظة أنور. إيه. اصبر اصبر، اعطيني دقيقة وبجرب مرة ثانية. انا انتبهت لشغلة. انت كاتم الصوت تبع ال stream. ريتك تزرط. عشان ما يصير double sound يعني. خلص انا بكتم صوتي ها وانت اسمع. ايه yep. لا عادي عادي عادي. وصلت انت الحين خلاص. تسمع صوتي من ال stream ما يخبص. ايه رايح يلعن ام الطيحه، طحت على وجهي بدل ما اطيح على شو اسمه. ايه يطلع. والله طحت على وجهي حرفيا. علي؟ Run. يمديك تشيل 24 سلاح. طب شوف الاستيكرات. والله كتار. ايش هذا بالبيتزات؟ ما في شيء مجاني. ما حلوة، شيله. اتذكر كان في شيء مجاني والله. الاستيكرات كلها bits. ما بتذكر في اشي مجاني. ما عجبتني. Buy me a coffee. الحين انا بالضبط يا رحوم عند شو اسمه، ما حلوين استيكرات ابدا. لما جاء حط بيفتح حتى فيهم شغلات مش حلوه. يفتح القفل منك صح؟ يفتح القفل ايش؟ راح اشيلهم. دخل USB في الباب كذا مدري ايش. والله اتوقع لسه انت مطول شوي، بس ما عليه كمل. يعني ام هذه مزه. هاي ستيكر ريموف. استيكرات. 何 طب حتى عندك انا لما عملت subscribe ما طلع ليه؟ ما ادري، المفروض يطلع. والله من جد انت من اول رميت هرجة اللي يفتح القفل. يا اخي انت قاعد تسكب القصة يا رمة ولا ايش؟ لا يا ابني، بس يا خلصت اخي القصة كلها. تعرف أتحداك. لا مستحيل، يعني واحد قاعد بيفتح الباب، قاعد ما يعرف يفتح الباب، اطالع القصة ليش؟ قاعد يفتح الباب. ما في قصة ويفتح الباب صدق. الا كان في مرة بيحاول يفتح الباب وصارت سالفة طويلة على باب، ليش اتابعها كلها؟ صحيح. ستيشن. Easy هذا بالنسبة لي، ال lockpick مرة سهل، ذا نفس حق سكايرم بالضبط، حق زي سكايرم. لا انا ما قد سويتها قبل، فالحين توني عرفت. يا عمي كنت افتح اقفال legendary. هذا اللي تلف بس يمين كذا ينكسر هذا. اي على طول، يبغى لك تعرف شوي شوي تتحرك اتوقع. والله 28 damage. بالجيم. قابلت الفيلم. والله السيف طلع حق هذا جامد. عم انت بتبطل الحرق ولا كيف؟ سيف. 20 16 16 20. الله ياخذكم. خشمك كبير. في حاجة غلط. جوهي. لا. بس تدخل على ال stream بتلاقي ال settings quality، شو اللي عندك؟ دقيقة. Streams، وين ال settings الاقيها؟ الترس اللي بس الفيديو عندي. 720. طيب اضغط عليها و quality في 1080 و720 و480 و360 صح؟ 480 360 و160. كفو. هاي نفسي كان اطلعها يا زلمة، ما طالع عندك بس ترى. ليش؟ ما ادري، في اعدادات بدنا نشوفها، بدي اسوي لك نفس اعداداتي، لقيت واحد عاملها زبطتها وبالحمد لله طلعت هلا الاعدادات هاي. هاي تخيل من قبل ولا مرة كانت تزبط معي، كان دائما source وبيطلع 1080 فقط. بعدين ان شاء الله على بكره نظبط الوضع. ابغى نفس حركاتك هذه about me وتويتر وانستغرام ويوتيوب. ال panels. ايه. نظبط لك اياها، خدها نفسها ترى عادي. هاي الدعم ترى صار فيها مدى، بتعرف؟ اجمل واجمل. Yes. سوي غسيل اموال بيني وبينك. لا تقتصر. اقول لك 10 دولار ترجع لي اياها 11. طيب يعني كنا طولت ال tutorial. انا المفترض انه خلاص يعني من الحين فتحت موضوع اني يا اخي كريهين، قاعد امر من حولهم هم نايمين كذا حالي، كل ما امر عند واحد زي ما كيف اسوي لهم؟ انت بديت تقرب شوي وسام. مصطفى. لا. قدرت تسوي invite لحد؟ لا. انا اقدر اسوي invite بعدين كذا لما تفتح الخريطة يمديك. بيجي وقت بار معطيك mute. بيجي وقت كذا يخليك تستخدم المنظار، بعدين يمديك ترسل invite. كذا اتوقع saved خلاص صح؟ تجي ال mini map قصدك؟ اذا جت ال mini map. yep. وين ال mini map؟ ما في mini map، اروح ال online menu ما يطلع لي شيء. لسه العب العب. العب مع نفسك ابوي. خلاص الساعة 2. قول لي ذا خلاص. هطف والله بس أبالغ. 2 يا رجل. لسه عندي الساعة 6. ايوه بعد تتثاوب بعد تتثاوب. ايش وين؟ دوام يا شيخ، كلنا تعبانين والله، دوامات يا رجال. Thank you for being a part of the community and Hello? registered. Please It's Aiden. receive Can you this hear me now? token of gratitude. Hustle go to the stage. That means you must be close. I swam across the lake. كيف ابدا؟ اوه فجأة يطلع تحت، والله بنام للصبح. There's an entrance, the only one the GRE left when they sealed up the city. I'm coming from the other side. Give me that. أوع أوع. What's wrong? ما أعرف. والله مصطفى لا اعرف ما اقدر أساعدك. ضروري تاخذه. يعطيها الكلمة. ذهبي 28 دم. والله جامد. وكيف اطلع؟ ايه كيف اطلع طيب؟ كيف اطلع اذا سويت quit يطلع لك الكود. انت اللي بديت share screen يا حكيم. بدخل على ال group. والله ترفيس ألف. ليه ما اقدر انام؟ ها؟ ما اقدر انام. انا نهاية البث. خلاص. مو راضي يعالج نفسه، ليش ما اقدر اعالج نفسي؟ حاط لا بس مو راضي. لا انور. okay. كنت تقول حاجة بس اني حطيت end streaming فراح الصوت. لا عادي. يصيحون ذولا مشكلة والله، يصيحون ذولا. ابغى اطرش لهم. والله انا طالع بالليل والوضع قمطة. شوي عشان كذا انا شارد منهم يا رجال. امشي على اطراف الجدران، بلف ما امشي سيده. يا رمة. والله انا رمة، اي والله. شو اسمه؟ خليني اضبط اموري. شو اسم الموقع يا حكيم؟ دراية؟ دراية المالية. لا تقول لي ما تعرف، ما اعرف شيء. والله انا ما اعرف، عشان كذا مطفي. منصة دراية global؟ لا ادخل دراية local اول، تسوي لك حساب. لا global عالمية. تفتح على دراية global. في منصة دراية، في منصة دراية. السلك الله يقطعك الكلب. هلا اكيد لو استخدمت السيف برجع ولا كيف الوضع؟ كيف استخدمت السيف؟ والله الزومبي يلحقوني. اللي اجى مع ال pre-order. ايش فيه؟ اكيد برجع مرة ثانية ولا كيف؟ ليه وين؟ مو عندك؟ عندي بس بخاف يخلص. يا رجل يخلص بيجيك اللي اقوى منه ب100 مرة. طيب بس بداية اللعبة بس يعني سهل. بعدين انت ركز على شغلة. هو قوته 286، يتحمل 286 ضربة شيء زي كذا. فانت بعدين لما تفتح ال upgrade تروح تسوي له صيانة، تروح تعدل عليه، تقويه، تظبطه. ف don't worry يعني، don't worry، هيعيش معك. نقص. حط موافق على الشروط والهذا من بلا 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 بلا. حكيم خليك معي ها. لا تسويه دحين يا جوي. ليه؟ سويه على روقان. سوي حساب. انه ياخذ، لا ياخذ وقت. Okay خلاص ان شاء الله. في معلومات اللي يطلبها يا حكيم. اشياء زي كده ما يبغالك تسويها بتأني. ايش تقول يا مصطفى؟ ايش المعلومات اللي يطلبها يا طبعا كل واحد فيكم اللي يبغى يشارك يجهز صورة من جوازه موقعة. Okay. صورة من جوازه موقعة يعني كيف؟ تاخذ جوازك تروح ماكينة تصوير تصورها، تطلع الصورة، توقع تحتها. ايش البرنامج Binance فلان ولا ايش؟ فلاني، دائما وهذه الصورة عشان استخدام دراية Global وتاريخ اليوم. بس وعلى مدى على طول يجيك الفلوس. هلا هلا هلا. بعدين هذه الاشياء الثانية كلها. Okay ما اسمع. معطيني mute. جوي، كيف اخذ الاغراض اللي جوا البساط؟ تسوي الاشياء دي اولا، بعدين نلحق الباقي. لا لسه الباصات ما ادري، اسحب عليها ذي بعدين. يا مصطفى. تبغى كل شيء من الحين انت. قول له ذا برنامج Binance اللي يتكلم عنه ولا ايش؟ لا لا لا، حق دراية. اضرب اضرب القزاز. اي قزاز؟ تبع الباص؟ جرب. خلاص، وين رحت انت؟ انا اسحب على ال loot الحين ما بتلاقي، مليان كثير. انت لازم نحاول تخلص. ما في. ال tutorial. ما في. لا لا، خلك ما يتكسر، بعدين اتوقع بتجيك خاصية حاجة تفتحها. اتوقع في مهارة التكسير يعطيك اكثر. التكسير؟ جاك النوم، ما قاعد تثاوب. ما يمديك تكسر item. نعست العيال. ما ادري. شو اسوي؟ ما يطلع لي الصراحة. Morning. ناني، اهلين، shoes بنفسجي. ناني. Unique. ما ينفع اخليها 1080. ليش؟ يعلق الفيديو. كيف يعلق الفيديو؟ ال loading وكذا يصير يطلع لي تحميل بفرق. بطيء. غريبة، ليش عندك هيك؟ ما ادري يعني هاوس. See you later, alligator. حبيبي. Bye bye. قديش صار لي انا ما بيت قاعد؟ ساعتين. يلا كملها ساعتين. كيف بدي اطلع فوق؟ يعني ما ادري، انا قفلت. انت وصلت هون؟ اه. اطلع فوق على ورا الرجال، خليك ماشي ورا هذا، بدك تطلع بدون ما تمشي مع حقه يعني نقطة هذه. أوه، قاعد تسوي backup messages، ابد مو وقته. المهم I got you, I got you. احسن احسن، اي والله ما الومك. انا كنت حتى ليش انا اعطي برموز؟ انا ما اعطيه mute في كتابتين. خلاص باكر ان شاء الله على روقان. وانت طيب. Oh, thank you very much. شفت المكان ذا اللي في الظلام يا رحم؟ ليش؟ اللي في الظلام. ايوه. مسكت معاه ذبح امهم كلهم. والله ما في الا قوة تدفيش الزومبي. Free XP. هذا اللعبة حلوة بس نبغى الهادي يفتح. انا اخذت Horizon Zero Dawn خلاص. What the fuck? تقول لي كم باقي لها؟ اسبوعين؟ يوم 18 الشهر ان شاء الله. Okay. انا قلت لك الجزء الاول للحين ما ختمته. الجزء الاول طلعت البلاتنوم فيه مرتين. ما شاء الله. مرة على الحساب السعودي، مرة على امريكا. لعبة مجنونة يا اخي هذه. Good night guys، good night. حبيبي. في مناطق كذا اسمها dark zone، مليانة زومبي. اذا تبغى تجيها تعالها بالليل يكون ما فيها احد، بس اذا جيتها الصباح مرة مليانة داخل. ايش الانذار ذاك؟ سمهم خرشانه. انت عضك الزومبي قال لك روح عند ال UV light. ايه. والله زومبي نيام. عم نهار اصلا خلاص. كلهم وضع سكون. يلا انا بفصل. توصونا حاجة؟ سلامتك يا باشا. موفق موفق يا بدر. نراكم غدا ان شاء الله.